واقعي انا خو. Déjà راني معاك في interview، راني داير في شمه خو، normal. انا خو je vais pas changer للناس، الناس اللي يتبدلوا على جالي انا هكا داير. L'instru طاح تعوج وال beat كبر وعاب، شفيت لها هذه صح. هذا morceau خو اللي très rare، وين لقيته؟ وين طحت فيه؟ ما نعطيلكش واش مانيش عايش، parce que ال rap c'est du vécu خو. ما نروحش نكريك بورش وانا ما عنديش vélo، mais يستهدوا بالله خو. قلت لك كاين اللي لحقوا سما هذيك تاع تالمون عتانا ب l'image تاعو دخل في الانثى، راك فاهم؟ ما تعينيش صاحبي، شغل ايه بداو يديروا ماكيا، والله انا نعرفهم des rappeurs خو. ما رانا في واحد الزمان شوية واعر. دخلت شوية فيها les réseaux بداو مؤثرين. خلي، مانيش حاب نقول كلام فاحش، راه passer la question الاخرى. مؤثرين قال هذو راهم ياثروا في العباد، عمبك باللي الدجال كي يجي ينحي لهم السروال، لا هذو ياثروا فيك انت، الدجال كي يجي محشيت.